السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة داخل الوطن وخارج ارض الوطن؟ كنموتوا عليكم، كنحماقوا عليكم. تحياتي للجاليه المغربية كاملة فيما كانت. وها حنا خوتي فيديو اخر وفوزيه تعطي التحية وحنا معاكم. السلام عليكم المتبعين ديال اختي رجاء ودياولي، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين داخل الوطن وخارج الوطن؟ اللايكات وال partage فضلا ليس امرا، وحنا ليكم بالمرصاد، عليكم بالمرصاد. دابا مع شكون اللي داير دابا داير العصابة؟ دابا شكون اللي داير العصابة؟ دابا نتوما هما اصحاب العصابات اللي كتلاقاو دابا الخزان. حنا التضامن ديالنا مع الخزان، مع الخزان، كلنا الخزان وكلنا المجموعة ديالنا، حيت الخزان ماشي غير بوحدو، عنده الامهات ديالو وعنده الصديقات ديالو. فهمتوا يا الكلاب ولا ما فهمتوش؟ اللي درتوا المؤامرات على الخزان، درتوا مؤامرات على الخزان وعلى حنان باروراما، حيت حنان باروراما والخزان طايحين لكم في النقطة، طايحين لكم في النقطة، وما لقيتوش باش تقبضوا الخزان، وقبضتوا الخزان ديروا عليه مؤامرة باش تسرقوا باش تسرقوا له التليفونات ديالو. سمعتك راه داير القنوات تما، ما غيكونش دايرهم في واخا دايرينهم في التليفونات. الحمد لله تبارك الحمد لله الله، كاين هو واعي البيسيات، وقاري كاين التليفونات. التليفونات انا قامتي في التليفونات ديال ولادي كلهم، الا مشى تليفون كاين التليفونات ديال ولادي لابد. دابا هادشي نتوما ما فكرتو، زعما صافي راه الا مشات هذيك القناة غتعرفوا كيفاش تلعبوا شغلكم. وحنا كاملين مع الخزان، حيت الخزان ماشي بوحدو، ومشى تليفون جاه تليفونات حسن من هادوك، شتي حسن من هادوك، حيت عندنا هو اللي كيدير المهمات. التليفونات ماشي التليفونات اللي كيديروا. عندنا المهمات وعندنا جالية المغربية الله يخليها لنا، وتحياتي لهم كاملين واحد بواحد، ماشي بحالكم نتوما يا الرباعه ديال كون مع هذا وحده من هذا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وغير داك النهار اللي مشى على رجليه، داك النهار اللي مشى على رجليه موالف ماركو، ماركو كيوصلو هو اللي حتى للدار كيوصلو. ديالو، وإلا ما كانش ماركو كيمشي مع كنوز. ديما هاد الجوج. لا واش نقول لك، هادو اصلا تابعينو من بن سوده. علاش؟ كينزل من الطاكسي كيتعرضوا له هاد جوج ها الله. المايك. قال لك ملي ركب في الطاكسي اذا هما تابعينو حاضرين. حاضيينو. اذا هادي راه اذا شي باينة حاجة كاينة. مؤامرة، شي حاجة مؤامرة تما. هادي. ولكن الحمد لله هادي يا ربي، مؤامرة. شنو نقول لكم، حنا كلنا تضامن مع خويا الخزان. والخزان شوفوا، عرفتوا علاش انا كنهضر على الخزان انا وفوزيه؟ حيت الخزان صراحة الله كان معانا في واحد الوقت في دارنا، ما كنحسبوه بحال ولدنا الصغير بصراحة، والله العظيم بحال شي خينا صغير بصراحة. قلب انا دارنا. كنحسبو هذاك مازال قسما دري بالله. صغير. انا بالنسبة مازال. للخزان كنحسبو صراحة الله بحال واحد خويا اللي صراحة الله اللي ما ولداتوليش امي، مازال صغير وطيب، ما عمرنا سمعنا منه صراحة والحمد الله لله شي اللي جاو كلمة عندنا العيب. كاملين، اللي جاو عندنا كاملين. والله الله ما عمرنا يعمرها سمعنا سمع. منه صراحة ما الله شي عمرنا. كلمة العيب ولا شي حاجة. ما والخزان عمرنا مع سمعنا عند شي الله، واحد عيب. مع عند الله انا كنخاف عليه، وقسما بالله خوتي اللي كنخاف عليه اكثر من اللي كنخاف على راسي بكل صراحة. شتي غير داك النهار ديال المحكمة راه خويا كنوز والخزان وهذاك سميتو ماركو، سيمو، داك، خلاص، ديروا هذا اللايكات اخوتي، الله خويا يكرمك. يوسف الزروالي، كلهم راهم لاحظوا هاد القضية هادي. قسما بالله الساعة اللي ناضوا كيغوتوا عليه وشفتهم حاطين عليه، اصلا حاطين على الخزان وبزاف اكثر من القانون. قلت له شوف ركب في الطوموبيل وما تنزلش منها، قلت له هاد الناس دايرين عينهم فيك، وإلا داروا عينهم فيك في المحكمة. لا اله الا الله محمد رسول الله. المحكمة. صافي عيالات، بنادم هادشي لا. عيالات. وغير متبعين، غير متبعين. اذا كاينه شي حاجة تم، اذا لايحين العين عليه، ماشي عاد دابا، كاينه شي حاجة تم. من شحال هادي، شتي شي من شحال حاجة هادي، تم. من المحكمة وهما حاطين على الخزان. وليني الحمد لله ربي كبير. شنو بقى فيا الخزان على حاجة وحده، ما بقاش فيا هو ولا هو، الحمد اللي لله خلع راه راجل. والديه. شتي هو راه راجل، اللي هو تخلع الحمد والديه. لله ما الحمد لله راه قوي، شتي قوي بالمتتبعين، قوي بالناس اللي كتبغيه، قوي بالجاليه المغربية اللي مساعداه بزاف د الحوايج، والحمد لله يا ربي. شتي الحمد لله كاين القضاء في البلاد اللي واقف معنا كاملين، شتي كاين القضاء في البلاد والحمد كاين لله. المخزن. ما كاين المخزن في البلاد وكاين القضاء وكاين بزاف د الحوايج الحمد لله يا ربي. ولكن وحنا هذيك عندنا ثقة الخلعة. كبيرة في القضاء. هذيك الخلعة اللي شتي؟ خلعتو له الوالدة ديالو، هذيك الخلعة اللي خلعتو له الوالدة ديالو، والوالدة ديالو مريضه وعنده مريض واحد اخر في الدار. قسما بالله خوتي الا عنده مريض واحد اخر في الدار، شنو باغيين من عند هذا السيد؟ شنو باغيين من عند هذا السيد؟ شنو؟ فين باغيين توصلوا؟ فين باغيين توصلوا؟ علاش ذنبو كيطلع شوية بان زعما وكيحبوه الناس، وسبحان الله العظيم بنادم اللي محبوب ديما متبوع، بنادم اللي كيحبوه المغاربة كلهم متبوع، هذه راه حاجة باينة. ولاني ما اش غنقول لك، حنا الخزان راه ضمينتو معاه. شتي رضا ميمتو معاه، شتي رضا ميمتو معاه ورضا دبيو. صراحة الله انا ما كنتش ظن ما كنتش ظن الاب ديال الخزان هكاك. قال لك انايا، قال لك انا وكيجيو في طريقي راه ما عرفت شنو ندير على حساب ولدي. كيهضر بواحد الحرقة حيت هو بوحديتو اللي خدام على دارهم. شتي هو بوحديتو اللي خدام على دارهم، خدام على اسره، خدام على امها، خدام على اختو راها مريضه، خدام على بزاف د الحوايج. واش بنادم غير كيبان لكم ضاحك في اليوتيوب كيحسبكم بنادم راه ما عنده حتى شي حاجة، كيبان لكم راه هكاك كتقولوا راه عادي، راه ما عنده والو، راه بخير عليه. ولكن لا، خصكم تشوفوا الداخل د بنادم، خصكم تحسوا ببنادم لداخل شنو عنده. شتي كتخصكم تشوفوا شنو كاين عنده لداخل. ولا حول ولا قوة الا بالله والله العظيم اخوتي. ولا اللحظة اللي كان بقى كيبكي قسما بالله خوتي راه بقى فيا وبزاف. لا باكا كتعرفوا الخزان مسكين الظروف اللي كيعيشها راه لا حول ولا قوة الا بالله. كيقولوا له ولد الكاريان، ولد الكاريان راه راجل، واخا ولد الكاريان راه راجل. دابا ربي وربي راه كبير الحمد لله يا ربي. ودابا ينقذها. واش وانا متيقنه غيدير ان شاء الله يا ربي دار احسن من هذيك، حيت عنده متبعين وعنده المشاهدين اللي كيبغيوه وعنده تبارك الله اللي كيعيطوا له، عنده الجيش ديالو. راه كل واحد عنده المحبين ديالو. واش حسابكم شنو؟ راه كل واحد عنده المحبين ديالو، كل واحد عنده. دابا شنو دابا درتو في هادشي كامل اللي دابا؟ شنو استفدتوا؟ ما استفدتوا حتى شي حاجة، ما استفدتوا حتى حاجة، ما استفدتوا. الشفر الا كان هذا غادي يتقبض، غادي يتعاقب وغيشوف اللي مصيفطو واللي ما مصيفطوش، وهذا واحد غيجر واحد، واحد غيجر واحد. رسالة الاذان وانا معاكم. لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قلت لكم ما عارفين غادي توصلوا، ولكن واحد غادي يجر واحد. شفتوا؟ واحد غادي يجر واحد، حيت الا مشى فيها غير واحد غادي يعرفوه. وهذيك البلاصة فين ساكن الخزان مظلامه مظلامه مظلامه. وشتي مسكين ديك الصراحة الله، انا فاش شفت جاكيط عند في القناة ديالو يمكن دارها سميتو، دخلت قبيلة معاه الفيديو، قسما بالله شتي وكزاد غير شوية في الجنويه كضربوا له يدو ولا ضربوا له الله يستر، خسروا له وجهه. يلا شنو غتستافدوا؟ غير شنو بنادم غيستافد؟ يا مصيفط يا ما مصيفطش. شنو غيستافد بنادم بهذا الشيء كامل؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ضيعوه على مينتو وغتخسروه في راسو الله في سبيل الله. شنو بنادم غيستافد؟ ولكن حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة الا بالله. وحنا متضامنين مع الخزان، حنا متضامنين مع الخزان. يد وحده، شوفوا يد وحده راه ما كتصفقش، ولكن الا كانوا بزاف ماشي غيصفقوا. وبالنسبة راهم عم الله فين يوصلوا. وبالنسبة للناس اللي كتقول لك حنا كنمسحوا الكابة للزروالي، حنا ما كنمسحوش الكابة للزروالي، وحاشا مع الله واش نكونوا كنمسحوا الكابة. حنا داك الانسان حنا ما كنساوش الخير، هذا هو اللي كاين. حنا داك الانسان كنساعدنا، هذا غير message للناس اللي كتهضر. انا راه ما كنمسحش التعاليق، راه كنرد على كلشي، على السلبي وعلى اللي مزيان، حيت كل واحد كيعبر كيف بغا. ولكن تعباركم خاوي صراحة الله، والله الا تعباركم خاوي بالنسبة للناس ديال التعاليق. شوف كل واحد انت ما كتعرف شنو كاين، انت غير داخلها من التالي كتقول كنمسحوا الكابة. حنا يوسف الزروالي كيبقى الاخ ديالنا، وانتم هذا هو اللي قاتلكم اصلا، حيت كلشي خرج كيهضر. هذوك دابا هذوك غير الوساخه. شوفي هذوك غير الوساخه اللي ما هذيك الوساخه، هذا هو اللي بغيت نقول لك. هذاك الوساخه من ديك الوساخه، ماشي المتبعين ديالنا. لا ماشي المتتبعين، لا لا لا، عارفه غير اللي شاد معانا الحسيفه، اللي شاد معنا الحسيفه وكنا عاد تعلمتوا تهضروا وعاد تعلمتوا وعاد درتوا. لا ولكن هما عارفين نفسهم، هما اصلا كارين الخير، كباغيين هما اصلا باغيين الكروميات يضربوا في يوسف الزروالي. حنا راه ما عمرنا نضربوا، خا نبعدوا من الزروالي. ما كانوش هاد الاتصالات، ضربوا في يوسف، ضربوا في يوسف، وتعطات لنا فلوس باش نضربوا في يوسف، وهضروا باش نضربوا في يوسف. ولكن حنا لا، حنا ماشي واخا بقى فيا غير عرق ما عمري نضرب في يوسف، واخا يعطوني ملايين الدنيا علاش ما غنضربش فيه، لا هو فيه ولا في الناس اللي كانوا معايا والناس اللي كنحس بهم باغيين الكروميات، اللي كتقولوا ما باغيينش الكروميات. علاش الكروميات ما يبغيهمش يوسف الزروالي؟ ما عندها حتى علاقة باش ما يبغيناش يوسف الزروالي ولا ما يبغيناش فلان وفلان في الكلاب. دار فينا داك هذا هو اللي كاين. حنا كنبقاو هو بعيد وحنا بعيد، هذا هو. حنا كنبقى قلبنا ما يريد صافي، هذا هو. حنا ماشي كتقولوا جيش، حنا ماشي جيش، حنا عندنا قناة حد. هذا هو الزروالي ما معاناش في اتصال وما كيهضرش معنا وما كيقولناش حامي عليا ولا شنو كيقول عليا ولا هذيك راه كلام خاوي. لو تقول له راه مخلصهم، لو داير لهم، لو فعل لهم، هادشي كله خلصونا. الناس اللي قالوا لنا تهضروا في يوسف الزروالي هما اللي عطاونا الفلوس، انا واختي باش نهضروا في يوسف الزروالي. ولكن حنا ما عمرنا ما غادي نهضروا في يوسف الزروالي، حنا راه ما كنساوش الخير. شتي ما عمرنا ما غادي نهضروا في يوسف الزروالي، ماشي ولاد الحرام. وهذا هو اللي كاين. ويوسف الزروالي اللي كنجمع الناس 7 المليون ولا 5 المليون، مازال نجمعوا اكثر. وانتي وبصحتنا انت تبقاي ديما ميته هكا كتبقاي، حيت عارفينك الا ما حطيتيش واحد الفيديو. وجبدتي فيه الكروميات ما كيسكت لك، ما كطيبلكش. حنا حاسين بك كطنزي علينا، وراني وحاسين بك شوفي. كتفشي فينا الهضرة، وحاسين بك بزاف د الحوايج. شوف المتبع، انا راني ما كنجبدش شي واحد بلا ما يجبدنا، راه بلا ما تنقز علينا راه ما كنجبدوهاش. وزيدون هي والله عليها لا تهزيت لا عليها ولا اختها باش نوريها خانزت النص اللي كتقول لك محرشانه حنا سميرة ومحرشانه سعاد. الا كنتي انت كيحرشوك وقت اخر، حيت هي كتحرش، وهي كتحرش فوزيه، هي كتحرش الناس. كيحرشوك دابا هي اللي فيك يا وليه، اللي فيك يا وليه رديه ليا، حيت هي مبليه. هي راه الا ما هزتش التليفون وقالت لواحد الانسان ضرب فلان ما كطبلهاش الروح. هذا هو علاش هي كيحسبها حنا هكا، حيت هاد الخدمة بغات تامر علينا، هي بغات تامر علينا ودينا حنا تحت رجليها ديال الصباط، ديك الصباط عندها الخانز، ولكن حنا لا، حنا ما كنديروش. نهار اللي جيت حليت القناة ديالي ولا القنوات خوتي ما قلتلكش انت راكي انت بالطابع غتطبعي لنا فين نمشيو وفين نجيو وفين هذا. سيري امي سيري تقلبي، سيري تقلبي، سيري تشلي، سيري تشلي. ما كنتيش معانا. واو. وبالنسبة لي صراحة الله عجبني واحد التعليق، كنشكرك بزاف بزاف مولاي. قال لي شوفي، قال لي كتعجبني شخصيتكم. الكروميات ديما قويين. عرفتوا علاش قويين؟ حيت مرضيين دميتهم والله. الحمد لله كنبانوا قويين وغنبقاو ديما قويين حيت مرضوا. ها انتم، انا بعدا انا الصغيرة راه مرضية خوتي. شي هذه اللي راه حدايا جالسة حدايا كنحسبها الام ديالي، اختي الكبيرة، فيها كل شيء. انا ربيتها صغيرة فيها كل شيء. هذا هو دابا علاش هي فيها الفقصه، حيت حنا كنا غير كنجلسوا ونضحكوا وكنسلم على اختي. حنا دابا خوتنا، هي مربينا بالحق ديك الترابي كي قلتي. حنا دابا خوتنا، حنا دابا خوتنا من كبيرنا لصغيرنا مازالين كندخلوا كنتسالموا على اليدين اللي ما كايناش حتى ما كاين حتى في دار، شتي ما كاينه حتى في عائلة. حنا مازال صغيرنا لكبيرنا كنطيح لاختي الكبيرة على يدها ولا والصباح بيناتنا صباح الخير بحال نايضوا ناعسين في دار وحده. هذا هو اللي قتلتها هي، هذا هو اللي طعنتها باش هي كانت معانا عايشه بحال الغولة وصباح الخير ما كتقولهاش، حيت بحال الغولة قسما بالله، بحال الغولة وغير كتحل عينيها قسما بالله. ما تهميناش والله، ما تهمينا. الا كذبت عليكم ما تسمحوليش، راه من عينها لهداك داك الكاس ديال القهوة كتقول لك ديروا لي فمها حرام، واش كتشلو ويديها واش كتشللهم، كتنوض على الله ما كتحكي ما كتغسلي ما عندك باش تغيضينا، ما عندك باش ما فيك حتى شي ميزة اللي غتجيب الغيرة على الكروميات اصلا. ما عندك باش تغيرينا d'origine، حيت ما غتهزيناش وما عمرك تهزينا. ونبينا عليه السلام. وتحياتي للجميع كامل، تحياتي للجميع. وهذا الفيديو خليه نقي، هذا الفيديو خليه نقي حيت غير على الخزان. ديروا ال like، كلنا حنان باروراما والخزان، حيت الخزان ماشي بوحدو وحنان باروراما ماشي بوحدها، ومازال غيجي واحد، مازال غيجي حنان باروراما. يلا خوتي، bye bye عليكم، bye bye عليكم.